وأعظم أيام العشر يوم عرفة. قال صلى الله عليه وسلم: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء. يقول ابن عبد البر رحمه الله: وهذا يدل على أنهم مغفور لهم، لأنه لا يباهي بأهل الخطايا إلا بعد التوبة والغفران. وقال ابن رجب رحمه الله: يوم عرفة هو يوم العتق من النار، فيعتق الله من النار من وقف بعرفة ومن لم يقف بها من المسلمين، فلذلك صار اليوم الذي يليه عيدا لجميع المسلمين لاشتراكهم في العتق والمغفرة يوم عرفة. وأقسم الله بيوم عرفة: والعديم لا يقسم إلا بعديم. قال جل وعلا: وشاهد ومشهود. يقول صلى الله عليه وسلم: اليوم المشهود يوم عرفة. وقال عز وجل: والشفع والوتر. يقول ابن عباس رضي الله عنهما: الشفع يوم الأضحى والوتر يوم عرفة.